وهيدي story hashtag ضربة معلم. Thanks على ال bundle برونو، كانت منشفة ال data. تكرم ست عبير، ضلي نزلي صور من هلا ل4 ايام. على قد بعرف، على قد حياتي، ما bundle ال brushing انا اللي اخترعتها. شو خص؟ وحياة عيونك بيبو، ضليت على سنة سشور بايد ودق لل touch بايد. لا لا مش الطيارة، هيدا سشوار 2000 واط. انه ايه لل social، انستا ما انستا، ما هو ال brushing اصلا ما بيضاين اكثر من 4 ايام، يعني شي 4 5 دولار، بدك تقول شي 700 ميجا صور لايكات وهيك. اخر شي هو صاحب ال touch تلفن لي وقال لي برونز فكرتك great، قلت له طواش شيل 100 هدايا لزبونات. انك هين يا برونو. بعرف thanks، وشيلنا سيلفي. باقات الإنترنت اليومية من touch ابتداء من $1 باليوم.